سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير، اموركم كامله على خير، لاباس عليكم، كلشي مزيان. توحشتكم بزاف. اليوم جيتكم بفيديو جديد، فيديو سبيسيال. غادي نهضر على واحد لابغوس اللي هي لونا مينيتو من لا مارك ديال فوريو. عارفه انكم غادي تقولوا انكم وليتو كتشوفوها بارتو، بيان سور راها غنيه عن التعريف. لي يوتيوبرز تقريبا الكبار كاملين هضروا عليها، والصراحه فريمون كندرني راسي بقيت كنشوف هاد الهضره كامله عليها، قلت فريمون خصني نجربها، خصني نشوف هاد لابغوس هادي اللي تقريبا ولاو كيقولوا عليها واحد لابغوس سحريه. واش فريمون هاد ليفيكاسيتي كامله فيها. لابغوس وصلتني دابا إليا 20 جور، راه الا عقلتو في واحد لو فلوغ باش كنت درت لكم واحد الفلوغ انا وعبوسي باش كنا شرينا طلانط اكسيتيرا. راه قلت لكم وصلتني شي حاجه من دي اش ال، وكانت هي هاد لابغوس وما بغيتش نهضر عليها حتى فريمون نجربها، نشوف ليفيكاسيتي ديالها ونشوف واش فريمون دوك المميزات اللي كيهضروا عليهم لي يوتيوبرز واش فريمون فيها. وما نكذبش عليكم، صراحه حبيتها بزاف. هي بعدا اول افونتاج فيها انها من السيليكون، يعني ما كتهزش الميكروب، ما كتضرش البشره. ثاني حاجه فيها انك ممكن تشارجيها اون فوا، مثلا اون فوا تحلها توصلك تشارجيها تبقى تيتيليزيها 5 شهور، يعني حتى 6 شهور تقدر تستعملها حتى 300 مره. يعني ما غاديش يكون عندكم هذا لو بروبليم ديال اشاك فوا تبقاو تبرونشيوها تشارجيوها. انها ديال الماء تقدر تدخليها معك للحمام، تدخليها معك للدوش، يعني تدخليها معك فين تقدري تغسلي بها، تاخدي راحتك، ماشي غادي تخافي على الماء وهذا الشيء. وليتيليزاسيون ديالها سهله بزاف، يعني ما فيهاش ما معقداش بزاف، وماشي اشاك فوا تضطري انك تبقاي تبدلي لها الراس. راه فريمون راه مصاريف انك تبقاي اشاك فوا كتبدلي الراس وكتهز الوسخ، وفريمون واخا كتعياي ما تخبي وهذه كتهز الوسخ. باغ كونطخ هذه فريمون لقيت فيها واحد لافونتاج زوين، انها ما كتهزش الوسخ وانها كتنقى فاسيلمون. وكما قلت لكم ليتيليزاسيون ديالها سهله بزاف. فوالا كتشعلوها من هنايا انتما كما كتشوفوا، هي بدات كتزنزن وهنايا عندكم بلس وهنا موان. الدرجات ديالها كتوصل موان، يعني 8 درجات موان و8 ديال الدرجات بلس. بلس ان فيها هاد البلاصه كما كتشوفوا رطيطه شي شويه، وهنا شي شويه حريرشه هنا بوغ هاد لي زون هادو اللي كيكونوا كيجمعوا لي بوان نوار، كيكونوا الدهنيات الماكله. هنايا هاد البلاصه وهاد البلاصه كما كتعرفوا صعيب ان احنا نقيوهم، يعني بيدينا ما كافياش فريمون. هنا هاد اللعيبات هادو اللي كاينين هنايا فريمون كيساعدوك على انك تنقيها. والجميل جدا انها جايه على البشره، يعني فريمون كتمشي معاك في لابليكاسيون ديال الوجه ديالك. وحتى في هاد البلاصه هادي دايرين يعني كتدخل حتى لهنايا. صعيب انك دوك لي بغوص اللي كانوا شحال هادي انا كنت كنستعملهم ما كانتش كتقدر تنقي لي هاد البلاصه وهاد البلاصه، وفريمون كتحسي بواحد الفرق، كتحسي انني فكرت طيب ما بقاش ديك الحروشيات ديال لي بوان نوار اللي كيجيو من الميكروبات اللي كنهزو من الزنقه. من راكم عارفين لا بوليسيون دابا بارتو، الماكله الدهنيات، الماكله ديال الزنقه راه كتخرج لنا في وجهنا. العرق سورتو في الفتره ديال الصيف هو اللي كيدير لينا دوك الحبيبات، حب الشباب، داك الحب اللي داك الحبوب اللي كيكونوا تحت البشره. راه فريمون راه حتى هذاك الشيء كامل جاي من لي ميكروب. دونك خصنا فريمون نقي وجهنا ونديروا اتونسيون. راه الماء راه ما كافيش. انا بارفو كنستعملها حتى 2 فوا بار جور، اون فوا في الصباح منين كنفيق، ومره واحده في الليل قبل ما ننعس. واوسي عندها هاد البلاصه هادي كما كتشوفوا في الظهر ديالها. هاد البلاصه هادي شنو كدير ان ماساج للوجه، كتساعد على الدوره الدمويه ديال الوجه. وفريمون الا بغيتي ديري ان ماساج بشي كريم هيدراتونط فريمون كتحسي به كيدخل الاعماق ديال لو فيزاج ديالك. ولا بغيتي ديري واحد شي زويته، انا كما قلت لكم ديجا كنصحكم انكم افون دو دورمير ديما ديروا زيت ارغان، زيت انا كنفضل شي حاجه طبيعيه. وبيان سور الا كان شي بروبليم في الوجه كديروا ان تريتمون اللي ديجا هضرت لكم عليهم.
كاين راك ديجا كنت درت لكم فيديو سبيسيال على لي تريتمون اللي كنهضر عليهم على الوجه. الصراحه هاد لا بروز ديال لونا مينيتو عجبتني بزاف بزاف، وفريمون فيها بزاف ديال لي زافونتاج زوينين. واخا هي دابا ولاو تقليد، فريمون ولاو بزاف ديال التقليد، ولكن انا غادي نخلي لكم في الديسكريبسيون وغادي نيبانغلي حتى في لو بروميير كومونتير، حيت بزاف ما كيعرفوش الديسكريبسيون. غادي نخلي لكم السيت ديالهم باش هكا تقدروا تمشيو وتشوفوا لي بري وتاخذوا اون ايدي. هي راه كتصلح جميع انواع البشره، يعني ماشي زعما جميع انواع البشره، الدهنيه، جافه، ميكس، نورمال. كاينه غير الكحله كتستعمل حتى الرجال. وي فريمون حتى الرجال، في خبركم الميكروبات اللي كاينين في الوجه ديال الرجال راه ما كاينينش عندنا حنايا العيالات. حنا راه او موان كنطفو كنهتموا بوجهنا، باغ كونطخ هما لا. دونك داكشي كاين اللي كيشري، ولكن انا كنشوف ان حتى الرجال خصهم يكونوا انتريسي بهذا الشيء، وخصهم يهتموا بالنظافه ديال الوجه ديالهم. والصراحه المراه اللي خصها تنبه راجلها بحال هذا الشيء. سينو انا دابا غادي نوريكم ليوتيليزاسيون ديالها كيفاش كنستعملها وهانتوما معايا. فوالا البنات، اول مرحله كما شفتوني في الزقت لابغوز ديالي بالميها. ابري كندير في الوجه ديالي لو جيل نيتوايون اللي ممكن تستعملوا اي جيل نيتوايون كتغسلوا به وجهكم، وديجا وريتكم لي جيل ونصحتكم زعما منين تاخذوهم. دونك كتابليكيوه في الوجه ديالكم، كتشعلوا لاباغاي ديالكم، فوالا هي كتزنزن. بغيتو تزيدوا كتزيدوا، بغيتو تنقصوا كتنقصوا. انا غادي نزيد وغادي نبدا. اول حاجه غتبداو بدي موفمون سيركولير في الوجه ديالكم هكا على هذا الشكل. عاوتاني غنجي في هاد لابارتي هادي، في كل لابارتي غادي تبقى واحد 4-5 سكوند حتى 15. عاوتاني غنمشي لهاد البلاصه، هنجي هنا البنات في هاد البلاصه فين كيكونوا لي بوين نوار وفين كيكون هنا هكا. شوف كتجي على كتمشي مع لو فيزاج ديالي، جايه على الدوره ديال الوجه، على هاد البلايص المخبيين اللي ما كيقدروش يتنقاو. كذلك من الجهه الاخرى كذلك. وما تنساوش واحد الحركه ديما الا كنتو كتمشيو كديروا لي ماساج ولا لي سوان دو فيزاج في لي سبا ولا في فين ما كان، ديما كيديروا لكم هاد الحركه من التحت للفوق. نديوش عليا من الفوق، من التحت للفوق. فوالا لا في كيف ما قلت لكم من التحت للفوق هكا هكا. وركزوا لي على هاد لازونتي هنا كيما قلت لكم، فين كيكونوا لي بوين نوار، فين كيكونوا دوك الحبيبات تحت الجلد هنا فين كيتجمعوا لي ميكروب بزاف. انا شخصيا سورتو اللي عنده لا بو ميكس بحالي كما ديجا قلتها لكم، هاد لي بارتي هادو اللي كتشوفوه هنايا الدقن، هنا في حدانيفي وهنا كيتجمعوا ليا لي بوين نوار. دونك هنا فين نبقاو نقيو بزاف. صافي البنات على هذا الشكل كتبقاي واحد 15 سكوند في كل بلاصه. ابخي البنات كتغسلوا الوجه ديالكم وخليكم انا معايا نمشي نغسل وجهي وانتم نرجعوا. المهم بعد ما ساليت غسلت وجهي تقولوا عاوتاني شي الحاله طلطات في وجهها، هذه لا كريم ايدغاتونت ديما تنصحكم بعدا نحبسها. ديما تنصحكم البنات اون فوا تساليو غسيل ديال الوجه ديالكم ضروري تغطيوه، سورتو الا كان الوجه ديالكم ناشف ضروري ترطبوه، ضروري. والا كنتو خارجين البنات اون فوا ترطبوه ديروا ليكرون سولير عاد خرجوا من الاحسن بلا ما ترطبوه، ديروا غير اكرون. المهم ما تخليوش هكاك وجهكم ناشف. اون فوا تغسلوه ديروا ليكرون ديالكم. الا كنتو خارجين، الا ما كنتوش خارجين في الدار اضغطيوه. المهم ضروري ليدغاطاسيون للوجه، وسورتو الا كان الوجه ناشف
كيتضرر. دونك هنا انا ما نستعملش هاد لابارتي القداميه، غادي نستعمل هاد لابارتي اللورانيه اللي قلت لكم كتحرك الدوره الدمويه وكتساعدك انك ايدغاتي اي كريم ايدغاتون درتيها في لو فيزاج ديالك، ولا كما قلت لكم زويته ولا اي حاجه. بون دابا عاد نخدمها نزيد شويه في لو فوليوم صافي وغنيدغاتي بها لو فيزاج ديالي هكا. الله فريمون كتحس براسك كدير ان ماساج للوجه ديالك. اوسي لا بغيتي دير لي تريتمون ديال لونتيستان تقدر ديرهم هكا على شكل ان ماساج تحت عينيك اللسان، الناس اللي كيعانيو من اللسان في حالي. فوالا انا باش عجبتني هاد البلاصه القداميه ديما كتمشي على فريمون. كنت كنقول ديما لي بغوص ما كيفكروش في هاد البلاصه، ديما كتحبس لك لا بغوص هنا ما كتدخلش لك هنا وهنايا. دابا هنايا وليت فاسيلمون كنقدر نقي هاد لابارتي هادي ونغطيها على راحتي. فوالا لافي هكا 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 هكا. ايوا انا درت ماساج في دارنا بلا ما مشيت للسبا خسرت الفلوس. هادي تعجبو صويبه تجي على قامتو. فوالا البنات، نتمنى انني نكون فريمون شرحت لكم ليوتيليزاسيون ديال لونا وعرفوا ان هذا لو برودوي مادام حقق هذا النجاح وهاد النسبه ديال الناس اللي كيستعملوه الا وهو فريمون ان برودوي زوين. راه لي يوتيوبرز امريكان صراحه بارتو كتلقاه، راه حتى حاله ترك درتو في لي كليب ديالها. فريمون اون بروس زوينه بزاف. كيما نصحتكم حداو راسكم من التقليد، موجود بزاف وشتو بارتو. انا غنخلي لكم لو سيت باش تدخلوا تشوفوا. راه كيما قلت لكم صالحه لجميع انواع البشره، فيها اللوينات اختاري مع راساتك. فيها هاد لو روز بارد، كاين لو روز داك لو روز فيوشا ما شنو كيقولوا له، كاين لو بلو سيل، كاين اورانج المهم ولا جون ولا موطارد ولا ما شنو داك لا كولور. انا شخصيا عجبتني لو روز، عجبني الغوز. دونك البنات شنو غنقول لكم، فريمون لونا ميني تو من لا مارك ديال فوريو زوينه بزاف. نتمنى الناس انكم تجربوها. و هانتوما راكم شفتوا لو فيزاج ديالي كيفاش خرج، وهذا الشيء غير ما درتلوش يعني ان با ماغي وهادي. وكما قلت لكم راها كتدخل داخل، كتدخل المسام من الداخل، يعني اي حاجه درتوها غادي تدخل لكم في لو فيزاج ديالكم. وتهلاو في راسكم وكنبغيكم بزاف ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. وقولوا لي كي جاكم المونتاج وكي جاكم الفيديو، واش كاين شي تحسن ولا لا، قولوا لي في لي كومونتير. يلا باي باي عليكم.